السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم حيدر، مقطع جديد. اليوم شباب محاكي السوبر ماركت. المهم شباب يعني اشكركم على 100 مشترك. يعني المهم انا ما دا احكي شي هسه، بعدين دا انشر فيديو دا افلسف لكم ودا احكي وياكم شنو دا اشكركم على دعمكم القوي. اللهم ها شباب عسبالكم على 100 ال face cam؟ لا حبايبي شباب، ال face cam اني اطلع وجهي انزع القناع، بعد ماكو قناع على 1000 مشترك. هذا هو الوعد، 1000 مشترك قبل بو اطلع وجهي. بس المهم شباب شكرا على 100 مشترك، احبكم كلش هواي. وبس ما خلونا نطول، خلونا نبدأ. شباب انا لعبت هواية باللعبة وطورت شوية، مو شوية، هواية طورت، هواية طورت باللعبة غاف. بس المهم اريدكم تشوفون الاشياء الجديدة سونا. اول شي غيرت اسمه، سميته رمضان سوبر ماركت. اول شي شوفوا اشتريت كاشير، دا يجون الزبائن بكثرة، واشتريت ب2000 دولار. شنو اشتريت؟ هاي اول شي، هاي اول شي اشتريته، وثاني شي اشتريت هاي الرفوف، الرفوف ثاني شي اشتريته رفوف، واشترينا غلط هسه. وهذا ابو كاشير هنا خليته لما ماكو مساحة، وين احطه بعد؟ خلونا نفتح المحل. المهم شباب يعني اشكركم على دعمكم الكبير الي. ايش بيك صفنت؟ طب لو ما طب فضها، يجونا زبائن كلش هواية، يعني كل ساعة يجي زبون بسبب ان اكو اكثر من كاشير. المهم شباب هسه يلا شباب خلونا شو اسمه هسه. المهم ان شاء الله دا اخليكم رابط اللعبة بالوصف ان شاء الله. ما لقيتوه بالوصف باول تعليق مثبت، واذا ما لقيتوه باول تعليق مثبت قولوا لي وين الرابط، لان خاف انسى. كتبوا لي قولوا لي وين الرابط على مود من اشوفها انا هاي الرسالة دا اتذكر اعطيكم الرابط شباب اللي يريد يلعبها. المهم هسه عندنا شوفوا كشاشير، شوف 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 خاف يغش. ها شباب هلا عالي من اول كلمة صار اسمه نغمة. بس المهم اقدر اشتري، ما عندي فلوس، اقدر اشتري كاشير بس ما اريد. خلصنا هاي. المهم هسه هدفنا جاي 3000. خلونا نقعد لان على مود يجونا ناس اكثر من تقعداني، يجون هناك وهنا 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 وهنا. هذا والله ما خرب. هسه يلا انتاني يجون الزبائن، ننتظر زبائن لهذا، مو أنا مو إلي، لهذا. يلا بعد شو نسوي؟ شنو هاي؟ ما تقولي لي شنو من عائلة؟ ها شباب قاموا يجوني ناس يدفعون دولارات، يعني مثلا يعطيني 50 دولار وهو عنده 24، كون شنو اظل اعطيه فلوس على الهاي 23. حلو. هسه اوريكم، شوفوا شباب فلوس، شوفوا عندها 20، كون رجع لها 3 دولارات. نفتح؟ لا افتح. 3 دولارات وناخذ منها. المهم وصلنا level 3. ما يخلصون الزبائن ما. اخي شباب، انفلونزا. يلا هذا اخر زبون. هاش طب بابا، مو قفلتي. نريد نشتري غراض. وهاي هسه خلينا نجي هنا. والله ماكو شي هنا. هنا عندنا ال fridge، freezer. جيب ال freezer، cold بالبرادات. هاي اشياء البرادات. دا نجيب من كل شي 4 لما ندري ايش قد بيه. مكتوب عليه fridge. لا لا لا، اشتري لحم، لحم كافي، يريدون لحم. اطلب. اعلانات ما تخلص. خلصنا، نطلع. هذا ما تقول لي جاب هنا، خلص علينا الغراض. حيوان، استغفر الله. خلي هنا. حلو، تمام. لحظة بس، لاش بس شغلتين. هذا كون نحطه هنا. بقولي هسه قاعدتنا شنو؟ ان اي شي نلقاه نزوده $1.50. يعني هاي مو 8، 9.50 تصير هالقد هيجي. يعني هاي قاعدتنا هسه شباب. drop لحم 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 لحم. 5.50. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله. بس اللحم مفروض هنا. ما تقول شنو احط بيها، بس لا اشتغي هيجي بس على الفاضي. اوف، يلا بلكت شي. هذا بلكت. ما تقول لي شو نسوي؟ ايش قد؟ 55. شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ شنو هاي؟ لا لا لا، 5.5، 50، تمام. شباب، هاي حلقة بسيطة، بس قلت بدل ما اسحب عن القناة اسوي. هذا والله مكانه ما ادري شلونه، خل نغيره، خليه هنا. خوش مكان حلو. المهم شباب، وصلنا لنهاية المقطع، ومع السلامة، bye.